السلام عليكم اصدقائي المشاهدين. في هذه الحلقه غادي نتكلم على المشكل ديال الناس اللي خدامين في السيكوريتي او الامن الخاص. هذا القطاع هذا اللي هو مهم وحيوي كنشوفوا ان فيه واحد الاختلالات كبيره. كاين بزاف ديال الناس كيتشكاو من الشركات ومن الاجحاف سواء في ساعات العمل، في الاجر، في القوانين، بزاف ديال الامور. الامن الخاص في الحقيقه او الناس ديال السيكوريتي كيديروا واحد الادوار اللي مهمه جدا. شفنا دول كتعتمد عليهم ماشي كامن خاص فقط سيكوريتي، يعني كيخدموا شركات ومؤسسات او لا افراد الى اخره، بل باعتباره شريك للدوله والمجتمع والامن العام او الامن الوطني البوليس في المهمه الامنيه. حنا دابا في المغرب مقبل على تنظيم تظاهرات دوليه، وبلا شك من بين التحديات اللي عنده هي التحديات الامنيه. هاد الشركات ديال السيكوريتي في الحقيقه هي شركات متشديه وانواع وما الى ذلك. علاش ما تكونش واحد المؤسسات اللي هي قويه، اللي هي شفافه، واللي هي ما كتستغلش هذوك الناس، وتكون في تعاون مع الدوله؟ لان هذه المساله ديال الامن ماشي فقط ديال المنشات الخاصه والمؤسسات، بل هي كذلك كتكون كتعمل في اطار مع الدوله. طبعا على المستوى القانوني حارس الامن الخاص ما عندوش الصفه الضبطيه، ولكن يمكن ليه التعاون مع البوليس، او لا يمكن لهاد الناس هادو يكونوا شركاء البوليس في الجانب التنظيمي في واحد العدد من الامور، يعني في التواصل وما الى ذلك. علاش ما يكونش واحد التكوين يعني مشترك بين مؤسسه الامن الوطني وهذه المؤسسات او الشركات؟ وعلاش ما تكونش كذلك تمويل من الحكومه في هذا الجانب هذا، عوض يعني ان تخدم بزاف ديال البوليس غادي يحتاجوا غير في التظاهرات؟ علاش ما يكونش واحد يعني تعاون وفيه تمويل وفيه كذلك ضمان حقوق ديال الناس؟ لان لا يعقل اننا كنشوفوا مثلا شركات ابناك وما الى ذلك كتخدم هاد الناس هادو يعني بواحد الاجور اللي هي هزيله، واحد الظروف ديال العمل اللي هي قاسيه، اللي كتخلي ديك الناس ما يؤديوش المهام ديالهم كما ينبغي. اذا اشنو خص يدار؟ اللي خص يدار هو انه يكون تعاون بين الدوله والقطاع الخاص. اللي خص يدار كذلك على الجانب القانوني هو انه تكون مزيد من الشفافيه. لا يعقل مثلا بعض الشركات اللي كدير المناوله كتاخذ مثلا، نعطيكم المدارس كيكون واحد المارشي، كتاخذ واحد الشركه كتخلي دوك الناس كيخدموا عندها واحد العام ولا عامين وكترميهم وكتجيب وحدين اخرين، ولا كيحيدوا ديك الشركه ويعطيو المارشي لشركه اخرى، وديك الشركه اصلا كتاخذ واحد الثمن اللي هو مثلا نقدروا نقولوا 4000 درهم وكتعطيهم 2400 ولا 2200، يعني واحد الاجور اللي هي هزيله. علاش ما يكونش يعني واحد القوانين او واحد الشروط ولا المعايير اللي كتحدد الارباح ديال هذه الشركات هذه وكتضمن الحقوق ديال العمال؟ لان لا يعقل ان واحد يعني داخل غير بالورق شركه وكيشد الفلوس من الدوله وما خدمش شي وحدين اخرين وهو كيدي معاهم نص بالنص، يعني شي حاجه اللي هي غير معقوله. هاد الشركات هذه خصها تكون شركات مواطنه، تكون مساهمه في يعني في الشغل، وتضمن هاد العمال هادو الحقوق ديالهم، يعني ساعات عمل اللي هي معقوله، لان هذا عمل امني ماشي سهل. تضمن لهم كذلك يعني اجور اللي هي معقوله، ودي يعني الارباح اللي هي معقوله، وتضمن لهم كذلك الاستمراريه، وتضمن لهم الحقوق ديالهم الاجتماعيه على سنيسيس وما الى ذلك. اذا هادشي كامل ما يمكنش نستمروا به وحنا مقبلين على تظاهرات عالميه مثل كاس افريقيا وكاس العالم. ونتمنى انه الدوله تستدرك هذا الفراغ هذا وتدير قوانين وتكون صارمه في هذا المجال هذا. السلام عليكم.